بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم صدق الله العظيم.